Bonsoir, j'espère que vous allez bien. اليوم عندي un petit résumé à la cours de parasites ou les amibes et l'amibiase. Les amibes sont des parasites. نقدر نصنفهم على حسب l'embranchement تاعهم, sous embranchement, la classe, l'ordre et le genre. L'embranchement تاعهم sont des protozoaires, واش معناتها يكونوا unicellulaires. Sous l'embranchement تاعهم يكون sarcomrastis cophora, معناتها يكونوا mobiles يا إما par les pseudopodes يا إما des flagelles. Selon la classe يكونوا des rhizopodes. Rhizopodes يعني ندو من البروتوزوار unicellulaire ومن لو سو branchement تاعهم لي pseudopodes plus unicellulaire يعطونا لي ريزوبود. l'ordre تاعهم يكون اميوبيدا. l'amyobidia هذه بالذات فيها 3 جونغ. عندنا لونتامويبا، يودومويبا ولا نقولوا بسودوليماتس اي لوندوليماكس. نقدروا نصنفوهم على حسب مورفولوجي تاعهم ثاني، وين تكون كاينه اون فورم فيجيتاتيف اللي هي تروفوزويت، هنا تكون تتغذى على عسى خلاف، تكون موبيل. سينون لا فورم كيستيك اللي هي لا فورم ريزيستانت ولا فورم دو لا ديسيميناسيون، يعني هنايا تقدر لا فورم هذه هي اللي تعدي من بنادم لبنادم، تكون اون فورم ايموبيل. نروحو دوكا لا اونتا مويبا، هذه فيها بليزيور كلاس ولي كلاس فيهم دي اسباس. لا كلاس الاولى اللي هي هيستوليتيكا. هيستوليتيكا فيها دي اسباس. الاولى هي هيستوليتيكا اللي تكون لا فورم فيجيتاتيف اي لا سول انفاسيف. هذه لا فورم تكون ايماتوفاج، معناتها حتى تتغذى على الجلوبيل روج، وين يكون السيتوبلازم تاعها فيه دي زيماتي. لي زيماتي هما يعني البقايا تاع الجلوبيل روج. سينو النوايو تاعها يكون فيه ان كاريوزوم سنترال اي كروماتين فين بيريفيريك. لو نوايو هذا اسمه اونتاميب. اونتا جايه من لو جون اونتامويبا، سينو اميب جاي من لي زاميب بيان سور. نصيبوهم هذه لا فورم نصيبوها في لي غلير سانغينولونت، سينو في لي كراشا ريكتو. هذه لا فورم انفاسيف. نروحو لا دوزيام فورم اللي هي ليستوليتيكا ديسبار، هذه تكون لا فورم اسيمبتوماتيك، ما نصيبوش فيها لي زيماتي، نصيبو فيها لي فاكيول ديجستيف، تكون بلو روند والنوايو يكون لو ميم. هذه لا فورم اسيمبتوماتيك تقدر تتحول لنا لإن فورم انفاسيف كيما اللي شفناها الاولى، سينو إن فورم كيستيك. واش هي لا فورم كيستيك؟ لا فورم كيستيك اللي هي troisième espèce هي لا فورم انفيستونت، وين تكون بلو روند لا فورم تاعها، عندها اون ممبران دوبلي، وتكون فيها 4 نوايو على ماتوريتي، وين هذو لي نوايو يكونوا لي ميم كيما الهيستوليتيكا اللي هضرنا عليها الاولى. بارفوا نصيبو فيها ديكور سيدوروفيل، معناتها تكون لانفينيتي تاعهم عاليه للفار، ولا دي كريستالويد. كملنا مع لا بروميير كلاس. هيستوليتيكا تكون يا اما فيجيتاتيف اي انفازيف، يا اما هيستوليتيكا ديسبار تكون اسيمبتوماتيك، يا اما لي كيست اللي هي لا فورم انفيستونت. عندنا ابري لا اونتاميبا ديسبار تكون نون باثولوجيك، هي والموشكوفسكي، المورفولوجي تاعهم تكون تشبه الأونتامويبا هيستوليتيكا. ابري عندنا ارتاماني، سي لا فورم نين تاع الهيستوليتيكا ديسبار، يعني لا بيتيت تاي تاعها. عندنا اونتامويبا بوليكي تكون ايدونتيك على الاونتامويبا ديسبار، نصيبوها عند البورك اي لو سانج. سينون لا ديرنيير عندنا اونتامويبا كولي، يكون فيها ثاني دو فورم تروفوزويت اللي هي الفيجيتاتيف كيما هضرنا من قبل، ولا كيستيك، وين لي كيست تاع الكولي يكونوا لي بلو غون شيلوم، يعني لا فورم كيستيك الكبيره كامل هي تاع الانتامويبا كولي. لا فورم تاعهم تكون سفيريك، ونصيبو فيهم من 5 حتى 8 نوايو. نروحو للدوزيام جونغ اللي هو يودومويبا ولا بسودوليماكس. عنده ثاني دو جونغ بليتو دو فورم فيجيتاتيف، ويتصيبوا فيها بزاف لي فاكيول، ونصيبوا فيها ان غرو كاريوزوم، ونصيبوا فيها دي بسودوبود. لا فورم تاعهم تكون اون دوا دي غون.
سينو لا فورم كيستيك تكون بوليمورف فيها بزاف لي فورم، نصيبو دي فاكيول يودوفيل وين تكون لافينيتي تاعهم عاليه لليود. سينو لو تروازيام جور اللي هو الاندوليماكس نصيبو فيه لا كلاس نانوس، فيها ثاني دو فورم فيجيتاتيف اي كيستيك. الكيستيك تكون يا اما اوفويد يا اما روند يا اما ريكتانغولير، وين يكونوا لي زونغل تاعو روند، ونصيبو دو نوايو في شاك بول، باسكو انا قلنا ديجا بلي فيه 4 نوايو. الوغ يعني كون نختصروا كلش هذو هما لي زاميب. نروحو دوزيام بارتي اللي هي لاميبياز، يعني لو سيكل تاع لي زاميب في اللوت تاعهم ان جينيرال. اميبياز هي دخول تاع انتامويبا هيستوليتيكا في لو كور، يا اما بار دي سيمبتوم ولا سون سيمبتوم. لو سيكل هنا هو لانجيراسيون تاع لي كيست ميور ا 4 نوايو اللي هي لا فورم انفيستونت في لو كور، وين تعطينا دو سيكل، يا اما يكون ان سيكل نورمال يا اما ان سيكل انورمال. لو سيكل نورمال يعني هو لا فورم انفيستونت، سينو انورمال هي الباثولوجيك. نبداو بالبروميي سيكل اللي هو لو سيكل نورمال. هنا الانتامويبا هيستوليتيكا تدخل ليستوما، نصيبو لي سيك ديجستيف حيقطعوا لنا الكوك تاعها، تعطينا ميتا كيستيك اميب ميتا كيستيك سما سون كوك تاعها، ونصيبو فيها 4 نوايو. هادو لي نوايو فون ديفيزي اون دو، حيدور عليهم ان بو دو سيتوبلازم، يعطونا 8 بيتيت اميب. شاك اميب فيها ان سول نوايو، انا قلنا كاين 4، كل واحد فيهم صارتلو ان ديفيزيون على زوج، ولو عندنا 8، 4 في 2 8. هذو اسمهم لي زاميو بول. هذو لي زاميب الصغار هذو حيكونوا فيفونت في لا لوميير انتستينال، وحتصرى لهم ملتيبليكاسيون اكتيف اسمها سيسيباريتي. هنا حيتغذاو على لي بكتيري وعلى لي ديشي. سما هنا دخل ليستوما، درنا يعطينا لاميب ميتاكيستيك، تصلو ديفيزيون اون دو، يعطينا لي زامي اميو بول، وحتصرى لهم ملتيبليكاسيون اكتيف. لي ديفيزيون هذو من بعد هذو لي زاميو بول سارونديز ويعطونا لا فورم بريكيستيك، وين تكون لا ممبران تاعهم ايباس. تصرى لهم دوبل ميتوز. واش معناتها دوبل ميتوز؟ سما ان نوايو ينقسم على زوج يعطينا 2 نوايو، ويزيد ينقسم على زوج يعطينا 4 نوايو. هذه هي دوبل ميتوز. يعطونا دي كيس ميور، لي كيس ميور اللي هضرنا عليهم يكونوا فيهم 4 نوايو. هذو لي كيس ميور عندهم دو فوا، يا اما يكونوا يا اما ريجيتي في لي سيل ويعطونا لا فورم دو ديسيميناسيون، يزيدوا يعديو بنادم خلاف، يا اما حيعاودوا يعطونا دي زاميب يعني يتكاثروا، يا اما يعديو يا اما يتكاثروا. هنا باش حنشوفوا التيراسيون تاع الانتستان، انا قلنا ستين فورم دانفيستاسيون برك، ومش حيكونوا عندنا دي سيني. هنا حيكونوا لي بورتور سان. هذه هي لاميبياس دانفيستاسيون. سينو حيكون عندنا ان اوتر سيكل اللي هو لو سيكل انورمال اللي يكون باثوجين. هنا كيفاش حتى نتحصلوا على لو سيكل انورمال هذا؟ عندنا لا فورم نون باثولوجيك يجوها دي فاكتور يحولوها ان فورم ايفاسيف اللي هي هيماتوفاج. هذو لا فورم هيماتوفاج حيدونا دي نيكروز او نيفو دي ميكوز انتستينال. لي فاكتور هذو يكونوا يا اما لي الوت يا اما لي زونزيم دو لونتامويبا هيستوليتيكا. Les facteurs liés à l'hôte يا يكونوا par déséquilibre de la flore intestinale sous l'effet تاع les antibiotiques، يعني les médicaments قاعدين يأثروا على la flore bactérienne، يا إما par pathologie colique تكون يعني avant l'existence تاع les amibes هذو، sinon la malnutrition، sinon c'est des facteurs immunologiques، يعني كي تكون المناعة تاع البنادم هذا هابطة لو سيكل حيولي انورمال. لا فورم هيماتوفاج هذه تتميز بإن غران تاي،
plus l'existence des enzymes de la lyse اللي قاعدين يديونا دي نيكروز au niveau de la muqueuse intestinale يوصلوا حتى وين يعطونا ulcération يكونوا على شكل كو دونغل. هذو لي زاميب هيماتوفاج عندهم 3 voies يا اما تصلهم إليميناسيون في لي غلير سانغينولونت الميليو اكستيريور يعني يخرجوا من لو كور يا اما ils vont pénétrer sous la muqueuse intestinale يعطونا des abscesses. Les abscesses هذو vont accélérer le péristaltisme intestinal. Sinon يعطونا une hypersécrétion des glandes à muqueuse voisine. وهذو حيعطونا un syndrome dysentérique اللي يكون في la forme aiguë تاع l'infection تاع l'amybiase تاعنا. Sinon ils vont passer في les capillaires mésentériques par voie sanguine حيروحوا للfoie beaucoup plus. Sinon les autres organes comme le cerveau, le rein, la rate, etc. يعني هنا عنا deux cycles. Le cycle الأول يكون normal d'infestation. Le cycle deuxième يكون anormal اللي هو pathologique. Sinon عنا des facteurs épidémiologiques حيكونوا بالنقص تاع hygiène يعني نقص النظافة يا إما تكون فيكال وين هنا تصرانا لا يعني العدوى dissémination. Sinon individuel وين يكونوا لي مان تاعنا ماشي نقايا etc. حتصل العدوى تصرا في الحالتين. Sinon الكليما كي يكون شو يميد يزيد لنا في لا سيرفي تاع لي كيس تاعنا. كي نروحوا لا كلينيك حنشوفوا باللي كاين اميبياز فيها دو ستاد ان ستاد انتستينال اي ان ستاد اكسترا انتستينال. هنايا لو ستاد انتستينال نصيبوا فيه يعني plusieurs formes aiguë, colite fulminante, colite chronique sinon amibiome. نبداو بالايغو. ايغو هي ديزونتيري اميبيان وين لانكوباسيون تاعهم تكون من 2 حتى 4 سيمان. هذه تكون دو فاصون بروتال. نشوفوا انوركسي فيها استيني بو دو دياري يعني توصل حتى ل 10 جور. سينو حنشوفوا لي سين دو سيندروم ديزونتيريك douleur abdominale violente, ténisme, يعني tension douloureuse et sensation de brûlure. نشوفوا beaucoup de sel يعني من 8 à 15 fois par jour يكونوا افيكال يعني ما كاش يعني لي سيل حنصيبوا دي غلير سانغولونت ولا دي كراشا ريكتو. في هذه الحالة ايغو يعني يكون ليتا جينيرال كونسيرفي وحنشوفوا ابيركسي معناتها ما كاش اليفاسيون تاع لا تمبيراتور كوربورال تاعنا. سينو يعني اللي بعدها حتكون ان كوليت فيلمينونت ولا سور ايغو حتكون غار اي غراف سورتو شي لي سوجي دينيتري وين نشوفوا ان سيندروم ديزونتيريك سيفير مالغري يعني يكون كاين ان تريتمون وين قادر يتطور لنا ويوصلنا حتى البرفوراسيون كوليك ايموراجي انتستينال. سينو troisième فورم حنشوفوا كوليت كرونيك. هذه تكون بوست اميبيان يعني ابري لا ديسباريسيون تاع الانتامويبا هيستوليتيكا. نشوفوا دي سيكل انفلاماتوار اي دي سيكل نوروفيجيتاتيف وين نشوفوا une atteinte تاع لي terminaisons nerveuses et les terminaisons vasculaires. هنا حنشوفوا دي دولور abdominaux, دي troubles de transit, asthénie, amaigrissement, anorexie, دي nausées etc. اهم حاجه هنايا انه ليكزامان بارازيتير حيكون نيجاتيف. علاش؟ باسكو انا قلنا بلي ديسباريسيون تاع لي زاميب تاعنا وين اميوبيسيد ولا لي زونتي اميب يكون عندهم اوكان ايفي باسكو ما كاش اصلا لي زاميب ويكون لو تريتمون سيمبتوماتيك يعني حنعالجو لي سيمبتوم برك. سينو لا ديرنيير فورم دياغنوستيك نشوفوا اوميو بوم معناتها فيها اوم سما ان تيمور وين يكون ان بسودو تيمور بارازيتير انفلاماتوار تاع لو سيكوم
نشوفوا ان syndrome سوب اوكلوزيون انتستينال بليس اون فيèvre ويكون يتعالج par le traitement يعني هذا le pseudo tumeur répond au traitement. Sinon حنشوفوا amybiase تاع le second stade secondaire plutôt après l'intestinal. أنا قلنا قادر يروح من l'intestin par les artères mésentériques les autres organes. La première يعني premier organe اللي حينقاس هو le foie. عندنا amybiase hépatique تكون حيصلنا فيها une hépatomégalie fébrile et des douleurs. نشوفوا فيها le triade de Fontan وين يكون température عالية 39-40 درجة. عندنا دي دولور في ليبوكوندر droit يوصلوا حتى ليبول droit une hépatomégalie franche كما قلنا déjà. وحنشوفوا une altération تاع l'état général. l'évolution تكون favorable par traitement. sinon كي ما يكونش كاين ان traitement قادة توصل حتى l'ouverture de l'abcès في les autres organes وتتطور حتى البيريتونيت purulente généralisée. sinon elle peut refroidir ويوصلنا حتى يولونا دي calcification. من 20 حتى 50% من amybiase hépatique قد تروح البيلمونير à travers le diaphragme ولا une voie lymphatique ولا la voie sanguine وين تعطينا plusieurs formes. Empêchement pleural, sinon abcès pulmonaire, sinon fistule broncho-alvéolaire. sinon نشوفوا des autres amybiase ويكونوا plus rares يعني. يبقى لنا le diagnostic يكون يا إما intestinal يا إما hépatique يا إما corpo antigène يا إما biologie moléculaire. sinon يبقى لنا le traitement ثاني par homéopicide يعني les anti-amibes وتبقى لنا prophylaxie. prophylaxie راهي باينه يا اما تكون كوليكتيف يا اما انديفيديوال وين لازمنا تزيد النظافه ولا نديرو ان تريتمون بور لي بورتور اسيمبتوماتيك باش نقضوا على لا فورم انفيستونت. نورمالمون هذا يعني ان ريزومي تاع لا بارتي لي زاميب الى ميبياز. جيسبر تكون عاونتكم.